Computer Aided Design. Computer Aided Design. السلام عليكم. غنشوف في هاد لا فيديو ان شاء الله لو بروميي اتولي اللي نقدر نتعلمو ليه وحنا باغي نتعلمو لهاد اللوجيسيال ديال لا سي ا كاتيا. لو بروميي اتولي هو سكيتشر. غنكليكي على ديماري كونسيبسيون ميكانيك. نورمالمون لاتولي هو سكيتشر، مي في لا بليبار دو طون ما تندخلوش حنا لسكيتشر حيت لوبجيكتيف ديال كاتيا هو لا فيزيواليزاسيون 3 دي. دونك هاد سكيتشر ديال 2 دي، mais حنا تنكونو داخلين ان اتولي ديال لا فيزيواليزاسيون 3 دي سوا بار ديزاين او لا جو سي با ان اوتر اتولي، مي لا بليبار دو طون تندخلو ليه من بار ديزاين حيت حنا تنكونو باغيين نصاوبو اون بياس 3 دي. دونك تندخلو لبار ديزاين، سمي لا بياس ديالي جو سي با نعطيها تيست. الوغ هنا الفوق اون هو ادروات كاينه هاد ليكون هادي ديال لاتولي اكتيف اللي هو بور انستون بار ديزاين. مي الا كليكيت على لا فونكسيون اسكيس تيتبدل لاتولي من بار ديزاين وغيمشي للسكتشاب. هنا تيدوموندي ليا نختار لو بلان اللي غنرسم فيه فيو كو انا دابا في 3 دي بغيت نرسم 2 دي، دونك خصني نختار لو بلان اللي غنرسم فيه. غنختار لو بلان زد اغريك par exemple. وي فوالا هو لو بلان ديالي. هنايا راه تيعطيني هاد الغوبير هذا هوريزونتال الغوبير فيرتيكال، مي سي ميو نكوطي لي زيليمون اللي انا باغي نديسينيهم بارابور لو غوبير اوريجينال اللي هو سيستم داكس. كنكاشي انا الاش و الفي ونخدم بسيستم داكس ديالي. دونك هادي هي الانترفاس ديال لاتولي سكيتشر. تلاحظوا بان لي فونكسيون تبدلوا كاملين، مبقاوش هادوك ديال بار ديزاين ولاو ديال ان اوتر اتولي اللي هو سكيتشر. بغيت نخرج من هاد لاتولي هذا، كاينه ديما هاد ليكون هادي اللي هي سورتي د لاتولي باش نخرج من سكيتشر ونرجع للاتولي اللي كنت انا فيه. الوغ كاين عندنا هنايا بليزيور فونكسيون غنشوفوهم وحده وحده. دونك لي فونكسيون اللي تنخدمو بهم بزاف هما هادو. دونك كاينين هاد لي ضوات هادو، نرسم من ضوات كيكونك كاين فيها بليزيور شوا. كاين هاد ضوات انفيني، دونك انا تنحدد غير لا ديريكسيون مي ما عندهاش لي ليميت. كاين هنايا ضوات بطونجونت، يعني طونجونت ديال دو كورفور، يعني دو كورب. ناخد باغ اكزومبل دو سيركل، واحد سيركل هنا واحد سيركل هنا. بغيت واحد لا ضوات تكون بطونجونت، يعني كون طونجونت لهاد السيركل هادي و طونجونت لهاد السيركل هادي. هي عطاتني لا طونجونس هنا ولا طونجونس هنا، مي عندي عاوتاني لا بوسيبيليتي تكون في لو سونس انفيرس من هنا لهنا. المهم كاين بليزيور بوسيبيليتي. هنايا نحدو بيسيكتريس، يعني منصف الزاوية هو اللي تيقسم واحد لونغل على جوج. باغ اكزومبل جيت لهنا رسمت واحد لادوات، رسمت واحد لادوات اخرى هكذا. هاد لونغل هادي ما عرفتهاش انا شحال كتساوي، مي بغيت لادوات اللي كدوز من النص اللي تتقسم هاد الزاوية على جوج. دونك ندير هاد لادوات بيسيكتريس. كليكي هنا كليكي على هاد لادوات وهاد لادوات تيعطيني لادوات بيسيكتريس. كاينه هنايا هاد ضوات اوتوغونال يعني غياخدها بيربونديكولير على لا كورب ولا على لا طونجونس ديال لا كورب اولا على لا ضوات. باغ اكزومبل الا خديت هاد لا ضوات يعطيه في هاد البوان هادي غياخد ليا يعطيني بيربونديكولير بارابور ليها، مي ما لا بليبار دي طون متنخدموش بهادي. باغ اكزومبل هو عطاني هنايا بيربونديكولير على هاد لا ضوات هادي. هذا بالنسبه لي بوسيبيليتي اللي عندنا ديال لي ضوات. دونك كاين عندنا هنايا لي سيركل. دونك كاين سيركل
défini par son centre et son rayon. Donc si je clique là cercle, donc là si demandé le centre ديال le cercle, par exemple le centre 0 هو هذا، هنايا le rayon. هيا cercle هنا، cercle défini par 3 points. par exemple le point الأول هذا، le point الثاني هو هذا، و le point الثالث هو هذا. نجيو هنا عاوتاني cercle défini par يعني des coordonnées، نعطيو لي coordonnées ديال le centre و لي coordonnées ديال un autre point في المحيط ديالها. دونك هنايا بارابور ل H و ل V، يعني هنا تندويو على لو سونتر. لو سونتر باغ اكزومبل نعطيو لو سونتر في 100 الغايون ديالها 50. ملي ندير اوكي باغ ديفو تيعطيني هاد البوان هنايا بالضبط، مي تيبقى هادشي إلي با فيكس، ضروري من لا كوطاسيون ابري، ولو عطاني هاد لي دوني كاملين هنا. كاينه هنايا سيركل تري طونجونت، دونك فهاد لو كا هدا نكونو ديجا خص يكون ديجا عندنا 3 دروات. الى لاحظتو هنا هنايا كليكيت دوبل فوا، دوبل كليك غوش على هاد لا فونكسيون دروات و تاكتيفات ليا ديما. دونك ندير لا دروات الاولى، ندير لا دروات الثانيه الثالثه، و تتبقى ديما اكتيف. باغ كونطخ الا كليكيت اون سول فوا على هاد لا فونكسيون تاكتيفا ليا اون سول فوا صافي و كتمشي. دونك سي جو كليك بليزيور فوا تبقى اكتيفا ليا بور توجور. هادي لا ديفيرونس ما بين ان سول كليك ولا دوبل كليك على اون فونكسيون في اللوجيسيال كله، ماشي غير في سكيتشر. الوغ نرجع لهنا نكليكي على ولا نكريي 3 دروات، الدروات الاولى، الدروات الثانيه، الدروات الثالثه. دونك هنا كليكي دوبل فوا على لا دروات. هنا بغيت السيركل تري طونجونت، يعني تكون طونجونت لهاد لا دروات وهاد لا دروات وهاد لا دروات. دونك السيركل ما بين لي 3 دروات كاين عندنا اون سول سيركل لي طونجونت ليهم بثلاثة. كليكي على السيركل تري طونجونت، كليكي على لا دروات الاولى والثانيه والثالثه. انا باغ ديفو تيكري ليا السيركل طونجونت لي 3 دروات. كاين دوطخ، كاين هنا لي زارك، دونك هادو لي سيركل وهنايا لي زارك، يعني واحد لا بارتي من السيركل. كاين هنا ديفيني بار 3 بوين، بوين الاولى والثانيه والثالثه، او لا بوين الاولى والثالثه عاد باش الثانيه. انا نديرو لو دوزيام شوا اللي هو هذا، كيبان لكم واحد لا فليش هكذا. دونك على فليش البوين الاول والثاني، وهنا بوين الثانيه. دونك بوين الاولى والثالثه عاد باش بوين الثانيه. او لا ارك، هاد ارك هذا تنديفينيو لو سونتر هذا باش لو بوين الاول، هذا باش الاكستريميتي ديال لارك. دونك هادي بليزيور ميثود او لا فاصون باش نكريو لي سيركل او لي زارك. نشوفو لي ريكتانجل. دونك لا بليبار دو طون تنخدمو بلي ريكتانجل، لي سيركل، لي دروات. كاين هاد ليليبس قليل فين نقدر نستعملو، كاين هاد لا كورب، نادرا ما تنستعملو لا كورب في 2 دي، نقدر نستعملوها في 3 دي في سيرفاسيك صافي. وكاين هاد كونتور. نشوفو ريكتانجل هي الاولى، ريكتانجل مستطيل، كليكي عليها اعطيني الاكستريميتي الاولى والاكستريميتي الثالثه ديال الريكتانجل ديالي. هذا ريكتانجل دونك لي دروات
ديالو راهم باراليل، هادي مع هادي وهادي مع هادي. وعندنا لا بيربونديكولاريتي هنا ما بين دوات ولا دوات سويفونت. هكذا بالنسبة للدوات الأولى. الريكتونغل الأولى، هاد الريكتونغل هادي دونك هنا تنديفينيو بروميي بوان و دوزيام بوان وعاد باش تخوازيام بوان. ها ديفيرونس ما بين الأول و التاني. نشوف إلا درت كدا كدا هنا هادي عاوتاني من بين الحوايج من بين. دونك هنا لا ديفيرونس ما بين هذا وهذا، هذا تيبقاو هادوك لي ضوات جوج فيرتيكال و جوج هوريزونتال. باغ كونطخ هاد الريكتونغل اورينتي تتحدد تا لونغل اللي بغيتي، وهما بيناتهم تتبقى لا بيربونديكولاريتي. هذا مع هذا باراليل وهذا مع هذا باراليل، مي هذا مع هذا بيربونديكولار، مي هما كاملين انكليني بارابور للإيكغيك و لزد. باغ كونطخ بالنسبة لهذا، هذا باراليل بارابور لإيكغيك وهذا باراليل مع زد. كنا غير لا ديفيرونس ما بين الأول و الثاني. هنا معين يعني مكاينش عندنا لا بيربونديكولاريتي ما بين لي ضوات، يعني اختارين الأول والثاني والثالث. هنا تنحدو فين ما بغينا، هنا تنحدو بالضبط لونغل و تا هاد لا ديستونس ما بين هاد لا ضوات ولا ضوات باراليل ليها. كاين هادو عاوتاني دوطخ فورم اللي تنستعملوهم اللي يقدر نحتاجهم في دي بيس. كاين هاد الكونتور او بلون، كونتور او بلون اون ارك، يعني ما غاديش سويفون واحد لا دوات مي سويفون واحد لارك. الوغ دونك هذا كونتور او بلون تيديفيني لي البوان الاولى و الثانيه والغايون. هاد كونتور او بلون اون ارك تيديفيني لو سونتر ديال لارك، ليكستريميتي الاولى ديال لارك، ليكستريميتي الثانيه ديال لارك، عاد باش الغايون. لا ديفيرونس ما بين هذا وهذا، هذا غادي يسويفون واحد لا دوات وهذا غادي يسويفون واحد لارك. كاين عندنا هادو ترو دو سيرور بحال ديال القفل، عنده واحد الساكل صغيرة واحد الساكل كبيرة. غنديرو كدا لا و تعطيني بحال هنايا الغايون ديال الساكل الكبير. هنايا ليكزاغون السونتر ديالو، وهنا لا ديستونس. عوض ما نكري بدي ضوات وما نجيبش هادوك لي ضوات هما هادوك ولا نبدا نقطي فيهم باش يجيو هما هادوك، دونك هنا عطينا هاد لوتي تيسهل علينا هاد لوبيراسيون هادي. دونك لي كالكول ديالو نديرهم كاملين هو ودير لي كونترانت بنفس لوتي دقة واحدة. تيبقاو لينا في الاخر هاد ريكتونغل سونطري وهنا باراليلوغرام سونطري. دونك هنايا هاد الريكتونغل هذا اول حاجه كيدوموندي عليا هي سونطر، هذا باش تيحدد لي زيكستريميتي. دونك نعطي هاد لا ضوات على هنا، هو اختار ليا غير لا غولاسيون ما بين لي ضوات سيليكسيوني و هاد المعين هذا هو الباراليزم ما بين لي ضوات سيليكسيوني و لي ضوات ديال هاد المعين. فوالا هذا بالنسبه لي فونكسيون ديال ريكتونغل. تيبقاو ليا هادو هاد لي ليبس، دونك البوان الاولى الثانيه والثالثه، اولا هاد لا كورب هادي لا كورب تاهي بحال هكدا. ملي نبغي نديزاكتيفيها تنكليكي على ايشاب في اغوش اهو بالنسبه للكلافي. بارفوا تنحتاجو لاكس، دونك هنا نكليكيو على العكس ونرسمو لاكس ديالنا اللي بغينا.
اولا نقدر نحتاجو ان بوان، نحطو البوان ديالنا. كاين هاد لوتي هذا د كونتور، نورمالمون هذا تيختصر تقريبا كاع لي زوطخ اوتي، فيه دي كومبينيزون ما بين دي ضغط و دي غايون اولا دي زارك، ما بين مستقيمات و اقواس. كنكليكي عليه، الا درت ان سول كليك و ديبلاسيت الكيرسور لدوطخ بوان تيعطيني ضغوات، ديبلاسيه ضغوات ضغوات ضغوات. باغ كونطخ الى بقيت بارك بلا سوري، كليك غوش و غليسيت بلا سوري هكدا، هنا تيعطيني ارك، يعني غاية، يعني واحد بارتي من الساقل. الى درت ان سول كليك، الى درت ان سول كليك تعطيني ضغط، الى درت كليك مانتوني تعطيني غاية، ان سول كليك ضغط، كليك مانتوني غاية، ان سول كليك، ولا هنا كليك مانتوني غاية، ان سول كليك تعطيني ضغط. هذا بالنسبة لهاد لوتي هذا اللي هو كونتور. بغيت نرسم شي فورم بحال هكدا هكدا هكدا، نقدر نرسمها بسهولة بالارك اولا بالكونتور، اوليو انني نخدم بتخوا ضغط ضغط هكدا ضغط هكدا ضغط هكدا. وهذا باش نمشي ونجيب واحد الارك ديال من الوسط، وما تكونش عندي لا كوانسيدونس، ما يكونش عندي بزاف ديال الحوايج. هنايا عندي ديفو، هنايا خص هدا يتلاقى مع هدا، خص هنا عاوتاني نحيد هاد لابارتي لي زايدة هنا. دونك سي ميو نخدم الكونتور. وكذا بالنسبة لهاد لي فونكسيون هادو. كاين عندي دوطخ فونكسيون هنا، كاينه هاد لاغوندي وكاينه هاد شونفرا. الى رسمت واحد الريكتونغل، كاين عندي هاد لاغوندي هذا، نكليكي على هاد لادروات وهاد لادروات يعطيني اغوندي. لا بغيت شونفرا، كليكي على هاد لادروات وهاد لادروات يعطيني شونفرا. هنا كاينه اغوندي باش تعطيني لي غاية، و شونفرا باش تعطيني تكسينا لي زونغل. كاين باغ اكزومبل عندي واحد دو دوات، واحد لا دوات هكدا، عندي واحد لا دوات هكدا. انا بغيت هاد لا دوات تلاقى مع هاد لا دوات، كليكي على هاد غوليميطاسيون، كليكي على هاد لا دوات وهاد لا دوات، حيت نقول لي هاد لا دوات وصلها عند هاد لا دوات هادي، اولا عندي واحد دو دوات متقاطعين، وحده ديزا من هنا وحده ديزا من هنا، بغيتو يليميتي لي هادي بهادي، كليكي على غوليميطاسيون، نقولك ليميتي هادي بهادي، اولا رجع ليميتي هادي بهادي. خصني نكليكي على غوليميطاسيون، ليميتي هادي بهادي. دونك الجهة اللي كليكيت عليها هي اللي كتبقى عندي في لا زون غرافيك. دونك هادي غوليميطاسيون بارسيال اولا غوليميطاسيون باردون. الى درت ان اكس هنا ياك، ديتو باغ اكزومبل هو لاكس دو سيميتري، وبغيت هاد لابارتي هادي تعاود عندي في الجهة الاخرى. كاين عندي هنايا ميغوار، نكليكي على ميغوار ونقول ليه هذا هو لو بلان دو اولا لاكس دو سيميتري، اوتوماتيكمون تيهز هادشي تيكوبيه بحالو في الجهة الاخرى، ميغوار ديال هذا. دونك هادي ميغوار. كاينه هاد بروجيكسيون ديال مون 3 دي،
كنحتاجو الا كان عندنا شي اليمون 3 دي مثلا شي ساكل كاينه في شي سيلندر بغينا تهز وتحط عندنا في 2 دي، كليكي على كليكي على هاد لوبيراسيون وكليكي على داك السيلندر ويعطيني الساكل يعني الاكستريميتي ديالو. كاين لي كونترانت شوازي غنشوفوهم وحده وحده في لا فيديو الجاي ان شاء الله، ونديرو اكزرسيس لابليكاسيون ان شاء الله. على نتلاقاو في لا فيديو الجايه. au revoir.